نصائح مهمة تساعدك على التخلص من الشخير. مفيد. طريقك نحو الفائدة. يعاني الكثير من الأشخاص من الشخير أثناء النوم، حيث يسبب لهم هذا الأمر الحرج. في هذا الفيديو نقدم لكم عدة طرق تحاربون فيها الشخير. الحفاظ على رطوبة الجسم، حيث تزداد سوائل الأنف عندما يكون جافاً، لذلك احرص على تناول ما يقارب 11 كوب من الماء كل يوم لإبقاء الجسم رطباً. تغيير الوسائد، عليك وضع الوسائد في الهواء والشمس مرتين كل أسبوع وتبديلها كل 6 أشهر، وذلك لاحتوائها على غبار متراكمة وحشرات غير مرئية، وكل هذه الأمور مهيجة للشخير. تغيير وضعية النوم، وضعية نومك قد تكون سبباً في انسداد مجرى التنفس، فإذا كنت تنام على ظهرك مثلاً فهي وضعية تجعل اللحمية تسد الأنف تماماً، لهذا حاول تغيير تلك الوضعية إلى أخرى لتساعد على فتح مجرى التنفس. حافظ على جهازك التنفسي، اجعل مجرى التنفس مفتوحاً سواء عن طريق وصفة طبية أو عبر الابتعاد عن الملوثات والأدخنة والأتربة التي قد تسبب التهابات في الجيوب الأنفية واللحمية. تجنب السمنة، فالسمنة وخصوصاً إذا كانت على هيئة كرش تسبب في الكثير من الأوقات في ضيق التنفس، لهذا اهتم بالحفاظ على وزنك وراعي أن تكون وجبة العشاء خفيفة.